ممكن تقول لي من ايش حررتني؟ خليني اتعلم من ايش؟ بس شلت واحد جبت واحد بداله بس، وخربتوا البلد. كيف بدك تعرف شبيحة النظام أو المطبلين تبعون النظام؟ هن نفسهم جماعة كنا عايشين. على كلام العم انه يلي خرج بالثورة هم من خربوا البلد، وهو كان عايش قبل على الدولار ب20 ليرة وكان حياته ما في مثلها، لأنه هو أناني، كان يفكر بنفسه، ما كان يفكر هو كيف كان عايش السوري، ما كان يفكر كيف كان عايش الشعب السوري. كان أصغر عسكري زل أكبر زلمة وأكبر شيخ، وما حدا كان يستجر يحكي. بحكي لك من شو حررناك؟ أول شغلة حررناك إنه صرت تطلع تفتح تمك وتحكي قدام الكاميرا، بوقت كان النظام المجرم تفكير بينك وبين حالك تخاف. حررنا ابنك يلي كنت خايف كيف بدك تدفع له بدل أو يروح يخدم سيادة الرئيس بشار الأسد. هلا صار لكم صوت وتحكوا عن جد؟ هزلت هزلت بهؤلاء يلي لا قدموا للبلد شيء ولا ضحوا للبلد شيء، فقط كانوا هن مخذلين لهي البلد.